باريني يا سور العالي، منه يباريني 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 يا سور العالي، متحيرة يا أبو علي بعيالي، متحيرة يا أبو علي بعيالي، متحيرة يا أبو علي بعيالي، متحيرة يا أبو علي فارقت زينب جميع رجالها، فارقت زينب جميع رجالها، فارقت زينب جميع رجالها، فارقت زينب جميع رجالها، واصبحت يا حال القشرة حالها، واصبحت يا حال القشرة حالها، فارقت زينب جميع رجالها، فارقت زينب جميع مأجورة يا زهرة ومأجور يا حيدر علي، مأجورة بلم صابرة المحامي والولي، شحال زينب يا خلق بين العدا معتارة، شحال زينب يا خلق بين العدا معتارة، أطفال عدها بكربلة وتدري العدا غدارة، الكون أظلم والعدا ظلت تجي جرارة، إيش حال زينب يا خلق بين العدا محتارة، حيدر يا خلق بين العدا محتارة، أطفال عندها بكربلة وتدري العدا غدارة، هذا الوداع يا حسين، وداعة الله يا حسين، عنك مشينا يا حسين، محتارة يا حسين بأطفال وحرام، محتارة يا حسين بأطفال وحرام، والقوم ظلام وما عندهم حق، والقوم ظلام وما عندهم رحام، حسين بأطفال وحرام، والقوم ظلام وما عندهم رحام، محتار يا حسين بأطفال وحرام، والقوم ظلام وما عندهم رحام،
عنك مشينا يا حسين وداعت الله يا حسين وداعت الله يا حسين يا الوالي وداعت الله يا حسين يا الوالي باشين عنك بالحرم واطفالي باشيل عنك بالحرم واطفالي لا الله يا حسين يا الوالي باشيل عنك بالحرم واطفالي لا الله يا حسين يا الوالي لا الله يا حسين يا الوالي لا الله يا حسين يا الوالي باشيل عنك بالحرم واطفالي لا الله يا حسين يا الوالي باشيل عنك بالحرم واطفالي الوداع يا حسين وداعة الله يا حسين عنك مشينا يا حسين وداعة الله يا حسين وداعة الله يا عزيز الزهراء وداعة الله يا عزيز الزهراء آخر وحدة عنك مشينا وانت فوق الغبرة وداعت الله يا عزيز الزهراء اي عنك مشينا وانت فوق الغبرة وداعت الله يا عزيز الزهراء اي عنك مشينا وانت فوق الغبرة وداعت الله يا عزيز الزهراء اي عنك مشينا وانت فوق الغبرة نزور الحسين السلام على الحسين السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليك وعلى حامل لوائك أبي الفضل العباس وعلى أختك الحوراء زينب وعلى الملائكة الحافين حول حرمك الشريف رزقنا الله في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا
قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عنا وعن إخواننا المؤمنين والمؤمنات، اللهم أعدنا على مثل هذه الأيام لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم شافي كل مريض، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، لا سيما أسرانا اللهم فرج عنهم فرجا عاجلا. اللهم انصرنا على أعداء الدين، إلهي آمين يا رب العالمين. ورحم الله من يقرأ سورة الفاتحة من قبلها الصلوات.